معلم، هنيك ما في حدا، أكيد هو هون. طبعا هون ماماتي، بس عفيت عنه. بسم الله، خير إن شاء الله. هي إجا ابني المجنون. بدي روح على المزرعة كم يوم. وليش انت لتروحي؟ مو بدك حدا يعتني بنازو؟ شهموز بيروح بينظفها وبيطعميها، وإذا بدك بيغني لها. انت رايح لهونيك من قبل؟ لا مو رايح بنوب، بس بيقولوا الروحة حلوة كتير. لو سكتت مو أحسن؟ أصلا الحق علي اللي سألتك. يعني هدول ما بيكون معهم أمراض بنوب؟ أمراض شو خال؟ أمراض شو بيعرفني؟ في إلنا ورا اللي صار معنا اليوم هون. لك ليكون الخال سيفو دعا علينا. ترى بينشك بسيفه ها. اخ يا خالي اخ، انا ظهري ما منيح بنوب، يمكن تحركت حركة غلط. رايح اتصدع شوي ونام بلكي بصح. وقف جوهر، بيعمل لك ميماتي كاسات هوا ما بيبقى فيك شيء ابدا. تعال ميماتي شوف، هذا حميد قاعد عم يغرد على التلفزيون.